لقد أصبح طول الجنين الآن 3.6 سنتيمتر، وأصبح يزن حوالي 4 جرامات. في الأسبوع العاشر من الحمل يستحق الجنين التهنئة، فقد أنهى المرحلة الجنينية المبكرة، رأسه مرفوعة وكل جسده متطور أكثر الآن. الأذنان بارزتان جدا، وبدأت تظهر أعضاء جديدة أخرى مثل الكبد والطحال وكيس المرارة. الآن عندما تبدأ العضلات في الظهور في جسمه، يصبح الجنين قادر على القيام ببعض الحركات الصغيرة أحيانا رغم أنك لا تشعرين بها، ليس خلال الشهرين المقبلين على الأقل. الآن قد يكون من المبكر جدا أن تشعري بذلك، لكن ليس مبكرا أن تسمعي، فقلب الجنين متطور بما فيه الكفاية، والآن يمكنك سماع ضربات قلبه بواسطة الدوبلر، التصوير بالموجات فوق الصوتية الذي يضخم الأصوات التي يحدثها قلب الجنين. فأثناء الفحص بالموجات فوق الصوتية لا تتوتري إذا لم ينجح الطبيب في العثور على نبضات الجنين وسماعها، فربما هو يختبئ بخجل في زاوية الرحم، أو أنه في وضعية تجعل من الصعب كشف النبضات. يجب عليك استشارة الطبيب بشأن تناول أي من الأدوية خلال هذه الفترة التي يكون فيها تطور الجنين مصيري. من المهم بصفة خاصة تجنب التدخين وشرب الكحول، وبالطبع مختلف أنواع المخدرات. يجب عليك أيضا تجنب الاتصال مع الحيوانات، أو على الأقل اتخاذ تدابير السلامة. أصبحت ملابسك أكثر ضيقا في منطقة الخصر، كما أنك تتوجهين إلى المرحاض عدة مرات في اليوم، إذا لم يكن للتبول فللتقيؤ. من الصعب عليك رفع رأسك عن الوسادة في الصباح. أنت تجرين قدميك، وعندما تعودين إلى المنزل ليلا فإنك تتوقين للتوجه فورا إلى السرير. التعب أثناء الحمل هو أكثر الأعراض شيوعا، خصوصا في الثلث الأول. ليس هناك ما يمكن القيام به، إذ أن إنتاج طفل هو عمل شاق ومتعب على ما يبدو. أثناء الثلث الأول من الحمل تتكون المشيمة في جسمك، وهي العضو الذي يدعم حياة الجنين. يطرأ انخفاض في ضغط الدم وفي مستوى السكر في الدم، بينما يحصل ارتفاع كبير في مستوى الهرمونات وفي وتيرة التمثيل الغذائي للجنين. خلال هذه الفترة من الحمل من المهم بشكل خاص أن تحافظي على نفسك. في الأشهر الثلاثة الأولى من الحمل تطور الجنين مهم جدا ومصيري، لذلك يجب عليك تجنب جميع الأدوية وجميع الأنشطة الشاقة، حتى إنه يجب عليك تجنب صباغة الشعر، لأن مادة الصبغ الكيميائية قد تدخل إلى جسمك عن طريق فروة الرأس.